سلام حبوباتي، إن شاء الله تكونوا بألف خير. بما أن على أبواب شهر رمضان الفضيل، اللهم بلغنا إياه لا فاقدين ولا مفقودين. خيرت معاكم اليوم وصفة الطاجين الحلو اللي راح نديروه بوصفة ياسر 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 بسيطة. وراح نديرو قبلهم الشباح الصفراء. طبعا الشباح الصفراء غني عن التعريف والمعروفين بهم جماعة قسنطينة. ألف تحية لهم. وراح تكون غير بمواد بسيطة جدا، راح ندير فيها إضافة بسيطة راح تمدلها جو ياسر ياسر بنين. خليكم معايا في الوصفة وما تنسونيش باللايك والجيم والكومنتار. بالنسبة للمقادير تاع شباح السفرة، عندي 300 غرام تاع اللوز اللي كنت ديجا شريته منقي ورحيته في الدار وغربلته مليح. وعندي 95 غرام من سكر، سكر العادي. وعندي شوية تاع عطر الماء الزهر، هذه إضافة من عندي. مدت واحد الجو هايل هايل للبنات للشبح تاعنا. ولميتهم ب7 بيضات يكونوا صغار، وإلا راح تحتاجوا 4 بيضات كبار. اول حاجه راح نمزجوا اللوز تاعنا مع السكر مليح. ومن بعد نبدو نزيدوه في البيض اللي كنا ديجا زدنا له عطر ماء الزهر. ونخلطوا ونلموهم غير بشويه حتى نتحصلوا على القوام اللي تحصلت عليه وراح تشوفوه معايا في الفيديو. بعد ما كملت لميتها بالبيض غلفتها وخليتها ترتاح لمدة ساعة قبل ما نبدأ نشكلها أو نقليها. بعد ما خليتها ترتاح ضربتها شوية وخليتها في سمك تقريبا خشن. وبديت نقطعها بالقاطعة تاعي اللي فيها انواع ياسر من الليمون، عند فيها الهلال فيها النجمة فيها القلب، اشكال ياسر باش يعطوا شكل جميل للطاجين الحلو تاعنا. بعد ما كملت الكعبات تاعي شكلتهم، بديت اني نغطيهم بياض البيض اللي راح يمنعهم من انهم يتفتفتوا لي كي نبدا نقليهم. حطيتهم فوق ورق المطبخ، وزدت فوت عليهم ورقه تاع مطبخ اخرى من الفوق باش نحي الفائض تاع بياض البيض، باش ما نقعدش من بعد ما نقليهم نحي في هذيك الزوائد البيضاء تاع بياض البيض. كملت قليتهم قلية خفيفة المرة الأولى، نقلوهم غير قلية خفيفة هكاك. ومن بعد نعاود ليهم نفس الخطوة تاع اني نخليهم يبردوا. ومن بعد نعاود نغطيهم بياض البيض ونعاود نقليهم للمرة الثانية. المرة الثانية راح نديرو لهم
تحميرة خفيفة، مش كيما المرة الأولى خرجتهم بريسك بيض. المرة الثانية راح تكون تحميرة خفيفة باش تمدلنا منظر جميل جدا. الكمية هذه تاع المقادير خرجت لي 520 غرام تاع شباح صفرة. كتحبوا ديروا كيلو ضعفوا المقادير او تحبوا ديروا اقل، انتم اللي تتحكموا في المقادير تاعكم وباش تقدروا انكم تخرجوا الكمية اللي تخرج عليكم. هذه هي وصفة شباح الصفرة. وباش نفوتوا لوصفة الطاجين الحلو. لهنا المقادير تاعنا راح تكون بالكيلات مش بالوزن. عندي كيلة تاع العينة تاعي وكيلة مخلطة برقوق وزبيب. درت لهم الماء المغلي باش يطراو شويه خير ما نفورهم، راح تكون الطريقه هذه اسهل. ومن بعد في اون كاسرول درت زوج كيلات تاع السكر وزدت لهم كيلو ونص تاع الماء وزدت لهم غرفه كبيره تاع الزبده وواحد عود قرفه وخليته يغلى. بعد ما غلى لي ربع ساعة راح نزيد لهم النجمة تاعي والقرنفل، وبعد نزيد نقفل عليهم حوالي نص ساعة أخرى قبل ما نزيد لها البرقوق والزبيب تاعي. وبعد ربع ساعة نزيد لها الشبح تاعي والعينة راح تكون هي آخر اتاب باش ما تخليش الصوص تاعنا يكحل. ومن بعد راح نزيد غير شويه برك تاع الماء زهر باش ينكهلنا المرقه الحلوه تاعنا مع القري درنا العطر في الشبح الصفرة، يعني راح تكون حاجه ياسر بنينه. ولكن عندكم شويه تاع اللوز ولا اي مكسرات تحبوا تضيفوهم في الاخير ضيفوهم. وكانوا هذو هما وصفاتي لنهار اليوم. كان عجبوكم ما تنسونيش باللايك وسبسكرايب والكومنتير، ونشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. في امان الله.